نشتي من اللحم لحم الخروف، ومن طبعي نشتي جهة الضلعة، نشتي القلب والكبدة في الملفوف، المطرق دايرين فيه كثر من ربعة، حبة بصلة مع وذن وعين البوزلوف، اللسان والنيف والكرعين الربعة، دوارة مخدومة ما فيهاش الصوف، ثلاث طباصة والرابع لا رجعة، زيدني زوج خبزة بهزية حلوف، والشلاطة لو كانت تصيب في القصعة، كيلو زيتون هات الهون تشوف، وفاردو كوكا بالك تجيب قرعة، طابلتي ما تديرش معايا الضيوف، لو تصيب من الخمسة نقص ربعة، ما تحدثنيش الكلام في الماكلة معيوف، وما تزيدنيش لنرد لك بصفعة، اللي باقي يعرضني وحاب يشوف، راه مازال الحال العرضة منا للسبعة، ما بيناش الماكلة ياك الدنيا سلوف، بين وجوهكم اللي يعطيكم ليعة. اسمحونا خاوتنا وربي يرزقنا احنا وياكم، لانه رانا غنقولوا بارك لنا. صلوا على النبي خير الورى، صلوا على النبي محمد عليه الصلاة والسلام. نشتي من اللحم لحم الخروف، ومن طبعي نشتي جهة الضلعة، نشتي القلب والكبدة في الملفوف، المطرق دايرين فيه كثر من ربعة، حبة بصلة مع وذن وعين البوزلوف، اللسان والنيف والكرعين الربعة، دوارة مخدومة ما فيهاش الصوف، ثلاث طباصة والرابع لا رجعة، زيدني زوج خبزة بهزية حلوف، والشلاطة لو كانت تصيب في القصعة، كيلو زيتون هات الهون تشوف، وفاردو كوكا بالك تجيب قرعة، طابلتي ما تديرش معايا الضيوف، لو تصيب من الخمسة نقص ربعة، ما تحدثنيش الكلام في الماكلة معيوف، وما تزيدنيش لنرد لك بصفعة، اللي باقي يعرضني.